انا بس عايز افكركم لما جينا نبدا في المنتزه كان في كلام كتير من الناس يقولوا يعني انتوا هتعملوا ايه، وفي ناس كانت طبعا موجوده وزعلت قالت احنا يعني موجودين بقالنا سنين وانتوا هتحرمونا يعني. لا احنا مش هنحرم حد ابدا، المنتزه دي مفتوحه لكل الناس، لكل الناس بس متاحه للكل، ما فيش حد بقى هيبقى ايه من اول انا، ما فيش حد ليه حاجه ايه مش بتاعته، هي لو بتاعته انا مش هقدر انزعه في الملكيه كامل. انا بتكلم ده كانت حاجات، ده نظام يعني الشلات اللي كانت موجوده وكلام من هذا القبيل. انا النهارده كنت انت بتستخدمها اسبوع اسبوعين ثلاثه في السنه وخلاص، دلوقتي مفتوحه للكل. وبعدين يعني في كلام ما اتقالش هنا، احنا تقريبا رحنا لقينا كل حاجه خلصت يعني، يعني القصر السلاملك ده كان هينهار، فنرجع كل حاجه زي ما كانت، ده تاريخنا ده مش كده. انا بس بفكر الناس لما شافت ده واحنا بنتحرك هاتوا يعني، كنت بتمنى واحنا بنعرف كل الكلام دوت يجيب اللي اتقال في مداخلات تلفزيونيه او في مواقع التواصل على التعليق على الموضوع، حط ده بالصوره القديمه اللي كانت موجوده وحط ده باللي احنا بنعمله، عمرنا ما ان شاء الله ما هنعمل حاجه ايه كل خير يعني، يعني مش هنعمل حاجه الا خير، ما فيش حاجه يعني انتينادوس اتفرجوا عليها لما نخلصها. لا طب لمين؟ الناس اللي موجوده في اسكندريه ما تشوفش كل مش بس في اسكندريه، في مصر كلها. انتوا مستغربين يعني انت يعني ليه حريص على الحاجات دي؟ عشان اخلي نرجع للحسن اللي احنا كنا فيه. مش كانت الكلام ده لما بنيجي نشوف حاجه من 100 سنه وحاجه من 80 سنه، يعني حتى محطه اسكندريه ومحطه مصر بيقول لك دي من 100 سنه. طب لما تبقى معانا احنا يا دكتور مصطفى تبقى شكلها ايه؟ ترجع تاني يعني، مش ان ما كناش نضيف عليها، طب نرجعها بس نحافظ عليها يعني. فارجو بس ان احنا نبقى منتبهين ان اي حاجه بندخل فيها يعني بنعمل حاجه حلوه قوي والله. بنعمل حاجه حلوه قوي، انتوا مالكم خايفين كده ليه؟ بنعمل حاجه حلوه قوي. مش انا ما اعرفش لاي كلام ده، ما اعرفش لاي كلام ده اللي احنا باين علينا تعودنا عليه. الناس في مصر تعودت على الاي كلام، اي حاجه، نعيش في اي حاجه، نمشي في اي حاجه. لا لا اتفضلي.